مرحبا، بتمنى تكونوا بخير وانتوا عم تشوفونا اليوم رح نعمل أطيب طبق مهلبية اللبنانية على أصولها بطريقة كتير طيبة ولذيذة. خلينا نشوف كيف عملناها سوا. أول شي عندي هون بالبريق 4 كبايات حليب بدرجة حرارة الغرفة. رح اخد كاسة ورح كيل فيها نص كوب بس من هال4 كبايات. رح حطها بهالكاسة ورح ضيف فوقها 7 معالق من نشا الذرة بهيدا الشكل. هلأ مطلوب حركن كتير منيح لحد ما نشوف انه النشا داب عنا على الآخر. منضل عم نحرك لحد ما يشوف انه ما بقى في عنا اي تكتل وداب كل النشا بالحليب. من بعد هالشي رح اخد هيدي الكاسة ورح اخليها على جنب. هلأ بطنجرة رح حط 3 كبايات ونص حليب يلي بقيوا، رح حطهم بطنجرة. رح ولع الغاز على حرارة متوسطة ورح ضيف فوقها كمان عندي هون 6 معالق كبيرة من السكر. وطبعا هون درجة الحلاوة فيكن تتحكموا فيها قد ما بدكن. رح بلش حرك، رح استمر بالتحريك لحد ما يبين عنا انه الحليب سخن وبلش حي يغلي. حنستمر بالتحريك بهيدا الشكل. بس نلاحظ انه بلش يسخن رح ضيف الخليط يلي حضرناه أول الوصفة يلي كان فيه حليب ونشا الذرة. وهون بقى بدنا نستمر بالتحريك، ما بدنا نوقف أبدا أحسن ما يصير عنا تكتلات بالنشا. رح نضل عم نحرك بطريقة كتير سريعة. شايفين؟ أسهل طريقة لعمل مهلبية. هلأ شايفين بلشوا شوي يجمدوا عنا وقوامهم بلش يتغير. هلأ من بعد ما صاروا عنا بهيدا الشكل وبلشوا يغلوا إذا شايفين، هلأ رح نطفي النار عليهم. ومن بعد ما طفيت النار رح نضيف معلقة صغيرة من المزهر. وكمان رح استمر بالتحريك حتى لو طفيت النار. رح ضل عم حرك لأن الطنجرة سخنة كأنه بعده والع النار. هلأ شلتها عن النار ورح بلش اسكب. شايفين قوامها كيف ناعم وبشهي، ريحتها بتاخد العقل. بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. هيدي من الأطباق المميزة اللبنانية يلي كلياتنا منحبها كبار وصغار. رح نسكبها بالكاسة بهيدا الشكل. وطبعا هي ما بتتقدم سخنة، لحد ما تقعد بالبراد بتصير أطيب وأطيب. هلأ رح زينها بشوية فستق حلبي مبروش على الوجه. كمان هيدا اختياري، إذا ما بتحبوا الفستق فيكن تتخلوا عنه. حبيت زينا فيها. بتمنى تكونوا عجبتكن وصفتنا لليوم، وصفة لبنانية غير شكل المهلبية، وأنا بشوفكن بوصفة بعد أطيب.